حياتك بالفعل شيء جميل، تبسم لتدرك معنى الحياة، وصغ بالمحبة حرفك عذبا، فبالحرف يعطى الفؤاد منى، وبالحرف تبعث في الناس روحا، وتحيي طموحا، وتبني رؤى، فراقب كلامك، إن الكلام إذا لمس الجرح يوما شفا. وإن زار قلب حزين تهادى، وإن خالط الهم يوما محا، والشهد سال بأفواهنا، وذلك معنى رحيق الشفا، وذلك معنى رحيق الشفا. حياتك بالفعل شيء جميل، تبسم لتدرك معنى الحياة، وصغ بالمحبة حرفك عذب.